اريد منك ثلاث حيوانات الهن اربع ارجل. العجل. خادك الخرا، خادك الخرا. اختي، شنو هذا العجل؟ هايشة. شباب، ما جاي استوعب جاسم، شباب ما جاي استوعب، استوعبوني. اريد بعد واحد. شباب، فصل النت. الطلق. اجابت صديقتنا، جائزة الف مبروك، لكن ما سلمت اياها. اريد منك انشودة. يا ربنا يا ابو الكرم. شنو؟ يا ابو الكرم. شنو اجواء رمضان وياكم؟ خصوصا انه وقت الفطور، وراها غسل مواعين وكذا. هم غسل مواعين، هم غسل مواعين، ماما صدق تحكي. السلام عليكم. السلام عليكم. في المولد. من وين؟ من محافظة ديالى. أنا انتهيت، حياتي منتهية مي. وسهلا، من محافظة ديالى الكربلاء اجيتوا. كم يوم راح تظلون بكربلاء؟ يوم واحد. كلمة رمضان كم مرة ذكرت في القرآن الكريم؟ يوم واحد. جنبي. مرتين، إجابة غير صحيحة. نتوجه للأنشودة. السلام عليكم، hi guys، what's happen؟ سؤالنا إلك، فأريد منك أنشودة حلوة وبصوت عالي. نرجسة، فتحت باب المدرسة فاستقبلتني نرجسة، وكان في استقبالها نظرة حزن يائسة. قلت لها: صديقتي، شهور عدة مرت جذور يابسة، هيا تعالي واسقنيك لا أظل عابسة. يا صف؟ ثاني. ثاني، يعني قد عمرك؟ 5 سنوات. 5 يطلع 8 7. غطوه غطوه غطوه، يلا ما يخالف ما يخالف. نريد نجي نقعد على السفرة، شنو الشيء راح نسويه؟ سبح. شلون يعني نسبح؟ بالصابون. السلام عليكم، شكم شباب؟ شباب، فدوى فرون الذمة عليكم العباس وفاضل، فرون الذمة، وعلى اليوم راح اسبح. هاي الصابونة والليفة يا شباب، فدوى فرون الذمة عليكم العباس. يا يما يا يما، شلون راح اسبح شباب؟ من نريد نعتذر شنو نقول؟ وانت شنو اعتذر لك؟ ابو نغفه بخيسه لين مسربت، اعتذر لك شنو انت؟ خبت زين لين شنو المقرطف وانت؟ هذا يدل على اخلاقه، ويعني هو انسان راقي، انا اعتبره هذا. تفضلي. ماما جابت baby، baby حلو صغير. نريد منك نشيد. أمي، أحب الناس لأمي، وغن بالروح تفديني، بكمل ليلة القامت على المهدي تغطيني، على مهدي تغطيني. رمضان كريم. رمضان كريم. تشبيك، شو حالة نفسية عندك؟ نايم، يعني جوعان، كذلك أيضا مصدوم. يلا bye bye. انت من الناصرية؟ لا، انا من ذي قار. اهلا وسهلا، وكل اهالي ذي قار. اهلا وسهلا. شنو ايش عندكم انتم مقابلين؟ احنا عندنا برنامج تحدي اسئله واجوبه، اسالك كلها تقول ايه ولا لا ولا yes ولا no ولا تهز براسك. تشترك ويانا؟ يعني شو يشترك وياكم؟ يعني لو تشترك لو لا. يلا يشترك، انا مش مستعد كلش. اهلا وسهلا بك، ونتشرف بك احنا بهذا البرنامج. طبعا قناتنا، ما تريد تعرف اسمها؟ انا ما تعرفتوا علي. اي صدق، انت شو اسمك؟ انا عبد الله من ذي قار. اهلا وسهلا. كلش. هسه السؤال الاول، مستعد؟ انا مستعد ان شاء الله. ان شاء الله. السؤال الاول، شوف هاي الشجره اللي وراك، تباوع لها. شفتها من طبيت، ايش بيها؟ لا، دور دور، بلا زحمه عليك، تباوع لفوق. ايش بيها؟ هاي شنو نوعها؟ ها كرفس. بالله؟ لا، غلط، إجابة خطأ، بس هي مو المشكلة الصح أو الخطأ يعني. وين المشكلة؟ ما يخالف، يعني هي نعطيك الإجابة هاي اسمها نبقة، اي. لا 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 لا، هي كاربس مسوي. اخي، هاي مو مشكلتنا، هاي نقول لك هاي نبقة، اولا تشوفها نبقة. لا، هي كاربس مسوي روحها نبقى. يلا ما يخالف، هاي الكاربس، يعني هاي كاربس. اي، مسوي روحها نبقى. اي، غلطت، ليش تقول ايه؟ ما قلت اي والله، قلت لي هاي، قلت له جاوبتك. لا لا، غلطت. هي هاي كاربس. يلا نعطيك فرصة ثانية. يلا اعطوني فرصة ثانية. اي، شنو؟ وين الفرصة الثانية؟ ننتقل للسؤال الثاني. ايه، شوف، تباوع بلا زحمة عليك، ذيك العربانة تشوفها؟ اي، ما لابس مناظر، ما اشوفها. البس مناظر. البس مناظر. البس مناظر. شو بالله، خلينا نلبس مناظر. ايش بيها؟ تباوع لها. ايش بيها؟ هاي العربانة مو تشبه عربانة سندريلا؟ من سندريلا؟ سندريلا هاي الأميرة، عندها فيلم. اي، شايفه، اي صحيح. اه، غلطت، ليش تقول ايه؟ وين السؤال؟ وين السؤال؟ وين السؤال؟ المهم انت قلت ايه. اي صحيح، عذروني والله ما متعشي. يلا مو مشكلة، ننطيك chance بعد، اي. اي، طوني chance بعد فدوة. عندي سؤال ثالث طبعا، حلو. اي، شنو السؤال الثالث؟ والله زحمة عليكم. ايه، السؤال الثالث، بالله قوم امشي بلا زحمة عليك. هسه انت واقف لو قاعد؟ اني واقف هسه، اسم الله عليكم. والله اقعد. اي، انا هسه اقعد. هسه انت واقف ولا قاعد؟ انا كنت واقف وهسه قعدت، الحمد لله. يعني هسه انت قاعد؟ قاعد، اي قاعد. اي، يعني اي، غلطت هسه انت. ليش قلت؟ قلت اي قاعد. لا، مو جاوبتك، هاي برا السؤال. لا لا، هي هاي هي، خسرت انت ويانا. لا فدوة فوزوني. لا لا، خسرت. خلي احكي بالمايك، فوزوني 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 فدوة اني. راح نعطيك فرصة أخيرة. انا يتيم، انا يتيم، فوزوني، انا يتيم فدوة. يلا، فرصة أخيرة. اي يلا. يلا يلا، راح ننطيك سؤال رابع، هو هذا آخر سؤال إلك. يعطوني انا لان يتيم والله، محتاج هاي المساعدة منكم. يلا، السؤال الرابع هو أنت متزوج لو لا؟ انا متزوج. متزوج؟ متزوج، اي. أكيد متزوج؟ اي متزوج. ها، يعني إيه متزوج؟ لا لا، ما متزوج. يعني لا ما متزوج؟ اي متزوج. يعني قلت إيه؟ لا، ما قلت اي. يعني قلت لا؟ لا، ما قلت اي. يعني هسه إيه ولا؟ لا، ما متزوج، انا ما احكي. أحسنت، فزت ويانا بجائزة قيمة، بما أنه ما قلت لا إي ولا لا، قلت إي ولا. يعني شكر رسالة، أحب أشكركم جدا، الله يحفظكم إن شاء الله ويكثر من أمثالكم، وأرجو كل المشاهدين والمستمعين وكل اللي هاي يشتركون بقناة يوميات غذاء الروح، لأن تقدم جوائز قيمة كلش وعشان الشعب والأمة العربية والإسلامية. ما تحب تشوف الجائزة؟ لا، ما أحب أشوفها. اخاف اني. يعني ما تخاف؟ منين اخاف؟ بس من الخلق نخاف. متاكد؟ متاكد، بس من الخلق نخاف، ما اخاف من اي شيء. وداخلك تصيح. ما صح، ما صح. نبدا؟ ابدا. شباب، ما يقبل، يقول انا ما اخاف. انا ما اخاف. خلينا نشوف. تصبحون على خير واحلام سعيده. ناموا، ما تظلون تفترون وتدورون سوالف مكسره. في امان الله.